السلام عليكم، صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم. نتمنى تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة ان شاء الله. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم كما العادة يلا نصلوا على النبي ونرددوا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم ما صبحتش عليكم الكوزينة، ني قهوة ني طبخه. اليوم رزمه تاع الحوايج نطوهم كيف كيف، ما تهربوش بقاو معايا. مشاهدين الجدد اهلا وسهلا بكم في قناة ام ياسين في جنوب افريقيا. نتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس حتى يصلكم كل جديد ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا خياتي الحوايج راهم يتراكموا عليا، راهم يتراكموا، الله يسترنا والله يتكاثروا كي هما كي الماعن. كنا اسبوعين في الفراش والحمد لله ربي رزقنا الشفاء، الحمد لله ولينا لصحتنا. وراني نغسل بشوية وما ندخلهمش حتى نشوف روحي جاهزة باش نطبقهم. انا ما نحبش يبقاو لي في السلة حتى يتكرفصوا كامل. كي نكمل نطويهم نزيد نحط غدوه من ذاك، نزيد نحط شوية في الماشينه وراني نغسل بشوية حتى يخلصوا كامل. الحمد لله يا ربي راني قدرت لهم تقريبا. هذه هي الدفعة الاخيرة وبقات شوية في السلة ما كملتهمش، رحت طيبت الفطور. قبل ما نحل القناة كنت ديما كي عندي الحوايج نحب نطويهم نعيط لبنت عمي مغتربة نتونسو نقولها عندك الحوايج، تقولي كاين غير هما، يلا نقصرو نحلو التليفون ويلا نقصرو. اليوم راني حليت التليفون عليكم كامل وراني معاكم تونسه ونطبق معاكم. ما تضحكوش عليا على تطباقي، الله غالب راني نزرب باش نروح نوجد الفطور. الله اعلم هذا المشكل تاع تراكم تاع الحوايج كامل من هذا الجو اللي مرة سخانه مرة البرد، four season in one day، اربع فصول في يوم واحد. نجبدو السخونين نجبدو البردين، كل واحد عنده خزانه وحدها باش يقدر يحط كامل الحوايج تاع الصيف وتاع الشتاء ودافيين وبردين، بزاف علينا. المهم نروحوا لهذاك الفطور تاعنا ما نطولوش. حاولت نكمل كامل الحوايج باش نتهنى منهم، بصح حلفوا لا يخلصوا، بقات لي سله ما كملتهاش. وجيت نوجد الفطور اللي هو عبارة عن سلق، درت مقلة سلق راه في الجغده داير حاله عندي، مرة نحي منه شوية. ودرت لهم غليت لهم ال corn ميليس اللي هو ذره ولا كيما نسموه حنايا في الجزائر maïs، هاكا maïs. بعثت يسرى هنايا عند الحانوت هنا كيما نسموه حنا بعوالي، كيما كنا في الجزائر كان حانوت قريب لينا نسميناه بعوالي. اما كيما جينا لهنا رحلنا لهنا من 9 سنين، كيما جينا لهاد البلاصة سمينا هذا الحانوت القريب عند الباب سميناه بعوالي، كيما كان عندنا في الجزائر واحد قريب علينا. اما لا ما صابتش البطاطا، كنت حابة نديرها في ال four ولا نديرها مقلية ولا مغليه باش نحطها مع السلق باش نضمن ياكلوا شوية شوية، ما كاش الله غالب. حنا مالفين نشرو بطاطا 10 كيلو، ما نشريش بالكيلو بطاطا ولا طوماطيش ولا البصل، jamais نشري بالكيلو غير كي نخص هكا هنايا نشري عند الباب. الله غالب ما كاش. وحتى الفاكهة ما عمري ما شريت كيلو فاكهة، نشرو غير بالكرتون من الجملة باش تجينا رخيصة. هنايا ال maïs راني نقية ونحطو في الماء وشوية ملح، ومن بعد كي يغلى نقطعوه هكا petits morceaux ونحطوه هكا في طبسي، يحبوه ياكلوه وفيتامين مليح. ورحت نوجد شلاضه تاعي، شلاضه هذه خضراء هذه صفراء، احنا ما نحبوش حنايا هذا الصفراء، هذا واش متوفر هنايا في البلاد. بكري كنت نحفر هذيك الشلاضه تاع الداير نحفرها كما حتى يخرج لي هذا الخضر باش نديرو ناكلو نحبو. وكي جيت لهنا هذا واش قابلني هنايا ما كاش هذيك الخضراء. ونهار عرفت بلي هذيك الخضراء هي الفيتامين، كل ما كانت الخضوريه في الخضرة هي اللي معمره بالفيتامين، وليت نحوس عليها ما كاشها. هنا رحت درت شوية تاع الروز، كاس ونص تاع الروز، وعومته بالماء السخون وخليته واحد ربع ساعة هكا حتى ما بين ما نوجد شلاضه وكامل. ورحت غليته هو الاخراني باش نضيفه في بلاصة البطاطا. خممت واش نزيد مع هذاك السلق، ما صيبت حتى حاجة غير هذاك الروز. المهم طاولة ما فيها ني حم ني دجاج، غير بخضره وشوية من شوية من، وجوزناها والحمد لله. هاد الايامات راني نحاول قدر المستطاع اني ما نديرش اللحم والدجاج، لانه كانه تلقينا منه، لان هذيك الفترة كي كنا مرض كورونا كنا ناكلوه زعما باش نرفدوا صحتنا، وهي في الحقيقة كرهناه، لانه كورونا شغل لقيه، ملينا من هذيك الماكلة. نحاول ننوع شوية وندير الخضرة. هنا درت الثوم تاعي تتقلى، زدت لها راس فلفل، وكيما شفتوها وليك السلق تاعي واسمو ال maïs تاعي راهو يغلى، وشوية روز. بعد ما تقلات الثوم تاعي وزدت لها طوماطيش معلبه وطوماطيش مرحيه، زدت لها شوية بابريكا، فلفل اسود والملح طبعا. هنا درت مقلة فيها طوماطيش وفيها فلفل حلو، شوية ثوم، شوية بابريكا، الملح، فلفل اسود. ندير صوص هكا خفيفة نقدمها مع الرز تاعي باش ما يجيش هكاك ناشف. وفي الحقيقة والله غير جات هايلة هذه، يعني المهم نكمل، المهم باش نضمن هذاك الرز ياكلوه ويعجبهم. والله غير جات هايلة ومالفه نديرها هكا كي نحصل. خليت الفطور تاعي يوجد بعقله وانا رحت نوجد la table تاعي. درت ال set de table تاعي rose، جبتهم من عند يسرا في الحقيقة، كانت داتهم لي هذه الطفلة والله العظيم غير phénomène، داتهم لي تلعب بيهم مع les jouets تاعها في هذيك البلاصة وين درت لهم هذاك الركن تاع les jouets في الصالون. اي حاجة نحوس عليها نصيبها عندها. تدي لي واحد المرة كنت نقصر مع اختي حتى حكمني الضحك، عينيا دمعوا. قلت لها، قالت لي وش بك راكي تضحكي؟ قلت لها هاني صبت الغرف تاعي المرة اللي فاتت كنت نحوس عليه باش نسقي العدس، وين قلبت ما صبتوش. finalement داتو لي يسرا تلعب به بالالعاب، من عز عليها تدي الالعاب تاوعي، فراشي ولا المخايد تفرشهم في هذاك الصالون وتندب الحالة بهم. la table تاعي هاي وجدت. هاد الطفلة والله لا نضل نضحك عليها. اي حاجة تصيبها تلعب بيها، ماشي تشاور ولا les jouets تاعها ما يعجبوهاش، تحب الحاجات تاوعي. راهي ما شاء الله 9 سنين وما تكرهش من اللعب نهار كامل. كيما كنت انايا كي كنت صغيرة هي هكا كيما انايا، نهار كامل هي دير دارها وتسقم بيتها وتسقم هذه، كانها عندها دار في هذيك البلاصة وين تلعب هي. المهم الحمد لله يا ربي على النعمة. راني وجدت la table تاعي، درت السلق ودرت maïs والرز بهذيك la sauce تاع تشكتوكه تاع طرشي، جات حره بنينه هايلة. هما ما يحبوش الحر، انا حكيت لها غير شوية هكا في الطرف وسقيت بيها. الرز تاعي جا بنين هايل، واللي بقى خليته العشية ان شاء الله نشوف كيفاش ندير له، نزيد له شوية خضرة ونفوره ولا كيفاش ندير له. المهم راني وجدت la table تاعي. امل صديقتي اللي قالت لي وعلاش راكي ديري فيديو قصير، نحب نسمع صوتك، نحب نكون نخدم شغل ونسمعك. والله غير كيما حاولت باش نطول فيه ونهدر راني هدرت وما سكتش. كيما كنت انايا بكري قبل ما ندير اليوتيوب، قبل ما كنت نحل الكاميرا ونصور معاكم، كنت نحط اي وحده نتبعها هي راهي تكسر تخدم شغلها وانا راني نشوفها ونتونس بيها. كنت نحط في هذاك المرفع تاع هنايا قريب على العين، كنت نحط التليفون وراني نشوف شحال نحب كي تكون وحده live في الفيسبوك ولا راني نقصر وراني نخدم شغلي حتى يخلص نتونس معاها. كما كنت نستافد انا من الفيديوهات الاخرى، حتى انايا نحاول نفيدكم وما نخليش فيديوهاتي محبطة، نحاول دائما تكون ايجابية ونبعث فيكم الروح النشاط. والحيوية، ونحب كي ندير حاجة تنفعكم نحب نشاركها معاكم. يروح الكسل ويجيك النشاط ان شاء الله، وتنوضي حتى انتيا تنوضي ماشي بيا بالسيف عليك تنوضي الماعن تاعك ولا، لانه لا مفر من هذا الشغل. دائما ربي يكون في عنا ان شاء الله. الماعن ديما، الحوايج، طياب يوميا، ربي يجازينا ان شاء الله كل خير يا رب العالمين. هاد الطباسه شحال نحبهم، عطاتهم لي عجوزة صاحبتي، سبق وقلتها لكم. عجوزة صاحبتي ماليزيه، شحال تحبني واسمها كيما اسمي انايا. نهار زيدت وليدي ياسين جابتهم لي، قالت لي كيما مديت لبناتي وولادي وزعت لهم كامل 6 6، حتى انتيا وحده من بناتي تعزني وتحبني، عطاتني 6 منهم. شحال عزاز عليا، جايين كيما تاع بكري تاع الجزائر، وفرحت بيهم. شفتوا هذيك القرعة اللي راني ندير فيها، دايرة فيها ايزيس مع الماء، تجيني سهلة هكا كي نعد نغسل الماعن، ما نبقاش نقلب ونحوس هذيك القرعة تطيح ولا ما تطيحش، عبز ويسيل. تفكرت واحد العجوزة ثاني في ال shop كي كنت نقضي واحد المرة، جات لعندي قالت لي يا بنتي هذه القرعة الا مليحة وشوفوا سومتها، قرعه صغيرة وشابه، صح شابه، mais جاية rose هكا ومشبحه شوية وبصح شحال غالية. قلت لها وعلاش ما؟ قالت لي حبيت ندير فيها ايزيس والماء، ولادي هبلوني كي يجي يغسلوا الماعن يخسروا لي كاع ايزيس، يخلص لي في سمانه يخلص لي. اما لا قلت لها جيتي كيما يقولوا ال right person تسقسيه، راكي سقسيتيني انايا، روحي نقول لك. قلت لها انايا قرعه تاع shampoing organique، شريتها واحد 70,000 كيما نقولوا في الجزائر، وهذيك القرعة اللي كانت شدتها صغيرة قلت لها تعمريها يومين 3 تخلص لك وتزيدي تبقاي تعمري، وعلاش ما تشريش هذه الشامبوا، تستعملي شامبوا وتبقى لك القرعة ديري لها فيها ايزيس والماء وتستعمليها. اما لا فرحت وقالت لي والله العظيم غير good idea، ما نديرها. هاني يا امالي حبيبتي ما سكتش من الهضرة، وراني حكيت على العجايز كامل وتونست بيكم وقصرت. ان شاء الله la vidéo تجيني سهل باش نزلو، parce que مال في يديني الوقت. نشكركم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.